السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم إلهام من قناة مطبخ أمي. أنا مرحبا بكم معايا مرة أخرى في وصفة جديدة وفيديو جديد. الوصفة اليوم إن شاء الله تكون عبارة على واحد البسبوسة اللي غنعدلوها بطريقة جديدة، واحد الطريقة اللي هي جد مميزة، لكن كتعطينا واحد البسبوسة اللي المذاق فيها جد شهي، واللي صراحة سيد ربي كيجي واحد المذاق اللي هو رائع جدا. انا ما غنطولش عليكم وغندوز باش نعطيكم المقادير والطريقه في نفس الوقت ديال هذه البسبوسه اللي هي غنمشيو بها بمراحل، وكذلك انكم في الاخر عاد تعرفوها السر ديال النجاح ديال هذه البسبوسه، يعني والمذاق ديالها اللي كتعطيه زوين. انا ما غنطولش عليكم وغندوز باش نعطيكم المقادير والطريقه. انا خديت كاسرونه اللي غادي نحضروا في الاول الشراب اولا القطر اللي غنسقيو به هذه البسبوسه هذه. عملت فيه 150 غرام ديال السكر، وغنعمل معاها كوب ديال الماء. انا هنا اعتمدت على الكوب معياري، فهو ممكن تعبروا حتى بديال هكا العنبه يعطيكم نفس القياس. هنا بالكؤوس المعياريه غتاخذوا نصف كوب ديال السكر وكوب ديال الماء. كنضيفوا معاه ملعقه كبيره ديال عصير الليمون، كذلك غنضيفوا معاه 4 معالق صغيره ديال الهيل. غنخليو الشراب ديالنا كيوجد، وغناخذوا مقلاة اللي انا حطيت فيها 200 غرام ديال السميد. هنا خديت العبار بالكوب ديال الياغورت. كناخذوا هاد 200 غرام ديال السميد وكنحاولوا نحمصوها في هاد المقلاة. فهنا الغرض ماشي حتى تحمص يعني ترجع اللون ديالها بني، لا، مجرد ما كيتبدل اللون ديالها بحال كتبقى يعني بحال كيرجع نقول لكم ابيض، ولكن هو ماشي ابيض، وكتنشموا النسمه ديالها، يعني كتعطينا الرائحه ديال ان السميد بدات كطيب. هنا المقلاة تكون سخونه، كنزولوا من هذاك السميد وكنخليوها في واحد الاناء، وكنعملوا في نفس المقلاة غادا نضيفوا هنايا 40 غرام ديال جوز الهند اللي كيعطينا كوب من انا كيف ما قلت لكم غنعبروا بنفس الكوب ديال الياغورت. غنحاولوا نحمصوه وغنعملوا في اعتبارنا بان المقلاة راه ساخنه. غنحركوا مزيان هذا الكوك هذا حتى نحصلوا على اللون ديالو بني. باش نشوفوه بدا يعطي داك اللون البني غنطفيو عليه النار وغنكملوا التحميص ديالو غير في المقلاة اللي هي كتكون ساخنه. من بعد ما غيوجد لينا الكوك ديالنا او جوز الهند غادا نزولوه ونحطوه في واحد الاناء حتى هو كنحتفظوا به بعيدا. وفي نفس المقلاة غنعملوا 60 غرام ديال الحليب المجفف. هنا الحليب المجفف راه خصكم تردوا بالكم انه يقدر يبدا يتحرق لكم، ولكن من بعد حنا راه غادا نغربلوه. كنحاولوا نحركوه دغيا دغيا، يعني نقوموا بالتحريك، وفي نفس الوقت ملي كنشوفوا بدا يعطي اللون كنطفيو النار وكنكملوا التحريك ديالو فقط في المقلاة هي ساخنه. من بعد ملي كنزولوه بالنسبه للسميده والحليب المجفف فاحنا كنغربلوهم ضروري. غناخذ واحد الاناء اللي هي المرحله الثالثه، غناخذ واحد الاناء اللي غنوضع فيه 2 حبات بيض. بالنسبه للحليب المجفف فحنايا كنغربلوه باش كنزولوا داك التكتلات اللي كتولي فيه، وداك الا كان فيه شي حاجه ديال يعني ديال الحبيبات اللي كيكونوا تحرقوا. على 2 هاد البيضات غنضيف كاس لارب ديال السكر اللي هي 100 غرام، وغادا نضيف كذلك ملعقه كبيره ديال الفانيليا او ساشي الفانيليا، ملعقه عصير ديال الليمون، وكذلك غنضيف قبصه ديال الملح. غنقوم بخلط هاد البيض هذا اللي هو غادا نطربوه بالخلاط الكهربائي، ماشي حتى باش يذوب لينا اولا يعني باش نقوموا بمضاعفه هاد الخليط ديال البيض، لا، فقط هي حتى باش يمتزج الخليط جيدا وكيبدا يرجع اللون ديالو شويه ابيض. من بعد غنضيف كاس لارب ديال الزيت اللي هو غادا نضيفوه تدريجيا. فهنا الزيت غادا نضيفها شويه بشويه، انا نقوم يعني بالخلط وكنضيف الزيت. نستمر في الخلط حتى يتبدل شويه اللون ديال هذا الخليط هذا. فهنا كيف ما قلت لكم القصد راه ماشي باش نضاعفوا يعني الحجم ديال البيض، ولكن فقط غير باش يتبدل داك اللون ديالو شويه وصافي. ما غادا نبقاوش كنطاربوا حتى تنوصلوا لواحد الحجم اللي هو مضاعف ديال هذا البيض. من بعد انا غادا نوقف الخلاط وغادا نضيف علبه ياغورت بالفانيليا. انا هنا ضفت الفانيليا، بغيتو تعملوه نتوما فقط طبيعي فكيبقى الاختيار ديالكم. وغادا نرجع نستعمل عاوتاني الخلاط الكهربائي ونقوم بخلط هذا الياغورت مع الخليط الاول. في حالتي الا بغيتو تعملوا يعني الحليب من غير هذا الياغورت فكتبقى الاختيار ديالكم طبعا، وغادا تمشيو على حسب الكميه اللي عندنا د المواد ديال النواشف.
فحالتي الا كنتم مازال ما اشتركتوش في القناه ديالي كنتمنى لكم تشتركوا في القناه بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم وصفات جديده ان شاء الله بحول الله. حتى الا عجبتكم الوصفه ما تنسوش تدعموني باللايك وهذا فضل منكم طبعا، وكذلك انكم تبارطاجيو هذه الوصفات مع الاصدقاء ديالكم والاحباب ديالكم. كذلك كنتمنى منكم الله يجازيكم بخير تبقاو تشوفوا الفيديو حتى للاخر، ولو على الاقل غير يعني لا موتي ديالو، يعني غير النص. فانا اللي كنجبر المواد هاد عفوا لي فيديو ما كيتشافوش حتى الاخر، وهذا راه كيتسبب لنا في واحد يعني في المشكل مع اليوتيوب. هنايا انا راه ضفت هذيك السميد اللي انا قلت لكم غادا نغربلها، ضفت معها كذلك ملعقه ديال النشا وغنغربلوهم، وغنضيفوا 12 غرام ديال الخميره الكيماويه اللي هي خماره ونصف، يعني كيس من الخميره والنصف ديالو غنضيفوه. غنغربلوهم كاملين وغادا نقوم بالخلط. كيف ما قلت لكم فرا لي فيديو ملي كنمشي كنشوفهم كنجبر داك لا دوغي ديال الفيزيوناج، يعني داك العدد ديال الدقائق اللي تشوف الفيديو. كنشوف انا الفيديو كنحطهم بعض المرات قصارين ومع هذا ما كيتشافش كامل. كنضيف كذلك هذاك الجوز الهند ديالنا والحليب المجفف اللي قلت لكم اللي قمنا بالتحميص ديالهم، اللي انا هذاك الحليب المجفف راه انا يعني قمنا غربلته يعني اولا نخل بالنخل ديالو. الكلمات اللغه العربيه هذه ما كتبغاش تخرج ليا مزيان. غنقوم بالخلط جيدا ديال هذا الخليط ديالنا، وراه غادي تلاحظوا بانكم ملي تبقاو تخلطوا غيبدا يتقل لكم. هنايا راه غنضيفوا واحد الاضافه اللي هي غتضاف في الاخر، واللي هي واحد الاضافه اللي غتعطينا واحد الهشاشه لهاد البسبوسه زائد داك ملعقه النشا. عفوا الاضافه اللي غنضيفها لكم في الاخر فراه هي نصف كوب من الماء الساخن، يعني يكون مغلي، ماشي ما غير مثلا غنكونوا دفيناه، لا يكون مغلي هذا الماء هذا. انتم لاحظتوا بانني كبيتوه هو راه طالع فيه البخ. غنضيف النصف ديالو في الاول وغنقوم بالتحريك، وعاد نضيف النصف الثاني المتبقي من الماء. هنا القصد باش نضيفوا هذا الماء اللي هو مغلي، راه فهو اللي غيعطينا واحد الهشاشه لهاد البسبوسه. قلت لكم بالاضافه لذاك الملعقه ديال النشا اللي حتى هي كتعطي هذا. فاحنا حتى لو غنسقيو هاد البسبوسه بداك القطر ديالنا اولا بالشراب اللي عندنا اللي حضرناه، فهي غتشربوا بسرعه وفي نفس الوقت غادا تبقى يعني هشيشه، يعني غتبقى القوام ديالها غيبقى هش. من بعد الخلط انا خديت هذا المولع اللي من بعد غنخلي لكم القياس ديالو في صندوق الوصف. هنايا رانا غندهنو غير بالزيت فقط، وغادا نصب فيه داك الخليط اللي غندخلوه للفرن. فهنايا الا بغيتوا تقوموا بالتزيين قبل ما يعني ما تطيب لكم هاد البسبوسه، فممكن تستعملوا رقائق اللوز او لا حتى تخرجوا تعملوا اللوز محمص هيدا او لا، المهم على حسب اللي كتبغيو نتوما. انا هنا غنكتفي فقط بانني غنرشها بالكوك مادام هي فيها جوز الهند، فاحنا غنستعملوا جوز الهند. بالنسبه للطبخ ديال هاد البسبوسه فاحنا غادا ناخذوا اناء وغنعملوا فيه الماء الساخن وغادا نحطوه في الفرن، اولا غتعملوا فيه غير الماء بارد وغتخليوه ملي غتشعلوا الفرن غتخليوه حتى يسخن داك الماء وكتحطوا هاد الاناء ديالكم. هنايا القصد علاش عملنا داك العمليه باش هي غتبقى محافظه على اللون ديالها. انتم شفتوا كيما دخلناها في الاول داك اللون ديالها بني كتخرج كتبقى لونها بني. هنا فغناخذ السكين بعد ما كتوجد لينا اللي خدات في الفرن تقريبا 20 دقيقه، كنعملوا تنثقبوها فقط بالسكين اولا بالعود يعني ديال الخشب، وغادا نسقيوها بهذا الشراب اللي عندنا. فهي حتى لما غتسقى بهذا الشراب هذا فراه غتبقى يعني فازقه شي شويه، ولكن مجرد ما كنخليوها شويه راه كتشربوا كامل. انما واحد كنقول لكم واحد البسبوسه راهي واحد التجربه زوينه، وغادا ان شاء الله تصدق معكم في الديور ديالكم وغتعجبكم، وانا متاكده منها بان راه كتجي ناجحه 100%. هنا التزيين انا اعتمدت فقط على جوز الهند. في حالة اللي بغيتو حتى تحمصوه عاد ترشوه حتى هو كيعطي مذاق زوين، بغيتو تحتفظوا به غير هيدا فهو كتجي زوينه بزاف حتى بهذا بجوز الهند هيدا كيبقى طري. غنقوم بالتقطيع ديال البسبوسه ديالنا وغادا نقدمها لكم ان شاء الله تعملوها في الديور ديالكم تاكلوها بالصحه والهنا ان شاء الله. اللي هي واحد البسبوسه راه كتجي صراحه غزاله بزاف والمذاق ديالها رائع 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 بزاف، واحد المذاق اللي هو مميز صراحه ديال المواد اللي هما حنا حمصناهم. جوز الهند زائد داك الحليب المجفف ملي كيتحمصوا راه كيعطيو واحد المذاق رائع بزاف. هذه هي البسبوسه ديالنا، كنتمنى انني نكون وريتها لكم مزيان، فهي كتبقى محافظه على اللون ديالها.
كذلك يعني حتى من الهشاشه ديالها راه كتجي هشيشه بزاف. وان شاء الله في فيديو قادم غادا نقدم لكم بسبوسه اللي هي جديده وبطريقه جديده كذلك، اللي هي فيها واحد المذاق مميز ايضا، واللي كنتمنى ان هذه الوصفات اللي كنقدم لكم يعجبوكم وينالوا الرضا ديالكم، كذلك انكم تجربوهم في الديور ديالكم وتردوا عليا طبعا في التعاليق. نقول لكم شكرا على المشاهده ديالكم، وشكرا على الكل اللي كيدعمني من المشاركين ولا حتى من الناس اللي كتشوف لي فيديو ديالي. نقول لكم مرحبا بكم معايا في القناه، نخليكم على خير ونقول لكم الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله، اللي نتلاقاو معاه في وصفه جديده ان شاء الله اللي غتكون بحول الله مميزه كذلك ولا ترضيكم. مع السلامه ونخليكم على خير.